اليوم البرلمانيين تزادوا لهم 6000 درهم اجر شهري صافي، 6000 درهم شهريا لكل برلماني. انا عارف غيخرجوا بلا غيكذبوني، يقول راه ما زدناش الاجر الشهري للبرلمانيين 6000 درهم شهريا. انا غنشرح لكم هاد 6000 درهم شهريا شنو هي. دابا البرلماني كيشد 36000 درهم شهريا، ولا كان مكلف مهمة غتزادوا 7000 درهم شهريا، واليوم تزادتهم اجر شهري اخر 6000 درهم شهريا. اسمعني مزيان وطلق معايا ودنيك، هاد 6000 درهم كيفاش غتخرج من الميزانية ديال الدولة. عندنا برلمانيين ساكنين في الناظور، ساكنين في كرسيف، ساكنين في العيون، ساكنين في الداخلة، ساكنين في اكادير، كيجيو لينا الرباط لمجلس النواب كل اسبوع، كيمشيو للوطيل. الا مشيتي للوطيل اللي داير معاه هو convention هاد السيد هذا ما كتخلص، كتمشي كتبات. هو حيد ال convention مع لوطيل، وشنو دار؟ قال لهم نعطيكم 6000 درهم. اسمع مزيان، كانوا كيستافدوا واحد الفئة قليله ديال البرلمانيين من لوطيل. علاش؟ لان معظم البرلمانيين اللي عندنا في المغرب ساكنين في الرباط، عدد كبير ما بين الرباط وكازا. دابا اسمعني، البرلماني ها هو شحال غيولي كيشد غدا هاد الشهر هذا، اليوم هاد الشهر شحال غيولي كيشد البرلمان؟ عنده 36000 درهم شهريا. شو الاستفزاز؟ عنده 7000 درهم اللي كان مكلف مهمة، وعنده 6000 درهم شهريا اللي تزادت ليه دابا اللي عاودتها لكم، وعاد عنده ال carburant. من اكادير لتحت راه كيستافدوا من طيارة، ومن اكادير الفوق كيستافدوا من carburant، واحد la carte كياكلوا بها طواجن في البومبات ديال افريقيا وغيرها من البومبات شيل وغيرها، وكذلك كيستافدوا من الغازوال.